أهلا بحضراتكم في الجزء الخامس من حكاية مصر القديمة، وبالتحديد في عصر الدولة الحديثة، العصر الذهبي للإمبراطورية المصرية. من بداية الأسرة ال18 لغاية نهاية الأسرة ال20، يعني تقدر تقول كده من حوالي 1555 لغاية 1070 قبل الميلاد تقريبا. عصر المجد والقوة والملوك العظام. بعد ما الملك أحمس طرد الهكسوس، المصريين في صوت واحد وإرادة واحدة قرروا إنهم ما يرجعوش ضعاف تاني أبدا، ولا حتى يوم واحد ولا خطوة واحدة تاني لورا. ومن اللحظة دي بدأ أقوى وأغنى عصر في تاريخ مصر القديمة، والبداية كانت على إيد ملوك الأسرة ال18. البداية المبهرة، الملك أحمس الأول. زي ما ذكرت لحضرتك في الفيديو السابق إن الملك أحمس هو اللي كان بطل التحرير ومؤسس الدولة الحديثة. بعد ما مات تولى بعديه حكم مصر ابنه الملك أمنحتب الأول، وكمل إصلاحات أبوه وبدأ يهتم بالتوسعات الخارجية. ويبدو إن الملك ده كان محبوب جدا من كل فئات الشعب، لدرجة إنه اتعبد بعد وفاته وبقى رمز للعدل والأمان في العالم الآخر. يمسك حكم مصر بعديه أخوه الملك تحتمس الأول، والفرعون ده حب إن يعلي على أخوه أمنحتب الأول. عمل إنجاز ما عملوش أخوه، عمل توسعات جغرافية أكتر منه، لدرجة إنه وصل بجيش مصر لحد ما لقى نهر الفرات قدامه في الشرق وقام جاي واقف. مش يسكت بقى ويتهد حيله أبدا، يقوم يسحب جيش مصر وراه لغاية حدود السودان الجنوبية، يعني لغاية حدود أثيوبيا، ووصل عند هضبة الحبشة منبع النيل، وقام جاي واقف هو وجنوده وقال كفايه لحد كده. ومن اخلاصه وحبه وولائه الشديد للملوك العظام اللي سبقوه، بدا يبني مقابر الملوك في وادي الملوك. وكلمه يبني مقابر دي الحقيقه شايفها غير منصفه بحق، لانه نحت مقابر الملوك في الصخر. يقع وادي الملوك في الضفه الغربيه من مدينه الاقصر حاليا، وباذن الله هبقى اعمل لكم فيديو عنه بعد ما اخلص السلسله دي من حكايه مصر القديمه. يكفي ان اقول لك عن وادي الملوك ده إن من سنة 1979 لغاية النهاردة وهو أحد أشهر المواقع الأثرية في العالم، وأصبح موقع للتراث العالمي لليونسكو لغاية دلوقتي، وهيفضل لغاية نهاية الكوكب، لأن محدش من سكان الكوكب لا قدر ولا هيقدر يعمل زينا. يمسك حكم مصر بعد كده امرأة من أعظم الشخصيات في تاريخ مصر، الملكة حتشبسوت، الملكة الراجل. الست دي ما حكمتش مصر كملكة فقط، بل كفرعون، لأنها كانت ترتدي الزي الفرعوني للرجال. لكن السؤال اللي أثار فضولي هنا هو ليه يمسك حكم مصر وقتها واحدة ست؟ هو ما كانش فيه وقتها رجالة؟ بالبحث لقيت إن أبوها الملك تحتمس الأول كان عنده أولاد كتير، أولاد وبنات من زوجتين مش زوجة واحدة فقط. وحتشبسوت كان ليها أخ شقيق ومات صغير اسمه تحتمس الثاني، وليها أخ كمان اسمه تحتمس الثالث مش شقيق وجوزها في نفس الوقت، وكانت خلفت منه ولد، وكانت وصية على ابنها بعد انفصالها عن أبوه. فيبدو إن وقتها ما كانش ينفع يمسك الحكم اللي هي، وهحاول أشرح لكم الحتة دي بعدين بالتفصيل في فيديو تاني. لكن خلينا نعرف دلوقتي إن بعد وفاة أخوها تحتمس الثاني مسكت حكم مصر، وأول حاجة عملتها بنت معبد الدير البحري في الأقصر، حقيقي تحفة معمارية. وعملت حملة تجارية شهيرة لأرت بورت اللي هي الصومال حاليا، وعملت معاهم تبادل تجاري، واشترت منهم بخور وذهب ومعادن تانية وحيوانات نادرة مقابل تبادل القمح والكتان المصري والأواني الفخارية وحاجات تانية كتير. كان عصرها سلمي واقتصادي، وركزت فيه على تبادل التجارة وبناء وتطوير المعابد القديمة مش الحروب. الست دي في نظري ست قوية جدا جدا. بعد وفاة حتشبسوت مسك الحكم أخوها الغير شقيق وجوزها في نفس الوقت الملك تحتمس الثالث، واللي يعتبر أعظم قائد عسكري في تاريخ مصر. وكانت أكبر وأبرز إنجازاته العسكرية هي إنه حشد أكتر من 17 حملة حربية في آسيا، وكانت النتيجة وقتها إنه سيطر على بلاد الشام ولبنان وفلسطين. ومن أشهر المعارك اللي قام بيها معركة مجدو الشهيرة، اللي كانت علامة فارقة في تاريخ مصر العسكري وقتها، واستخدم فيها خطط عسكرية عبقرية، وخلى مصر إمبراطورية حقيقية تمتد من حدود تركيا لحد الشلال الرابع في النوبة. يجي بعديه 3 حكام هم أمنحتب الثاني وتحتمس الرابع وأمنحتب الثالث. بالنسبة لأمنحتب الثاني كل اللي لقيته في المصادر إنه كمل حروب أبوه ووسع الإمبراطورية توسع محدود،
أما تحتمس الرابع بنى اللوحة المشهورة الموجودة بالرجلين أبو الهول ويطلق عليها لوحة الحلم. أما بالنسبة لأمنحتب الثالث بقى، في عصره مصر كانت في قمة الرخاء وقمة الفخامة والعظمة، لأنه بنى معابد ضخمة زي معبد الأقصر وتماثيل ممنون، وهم تمثالين ضخمين له موجودين حاليا في الضفة الغربية في الأقصر. يمسك بحكم مصر بعد كده الملك اللي لعب في العقيدة عند المصريين وغير الدين، وهو الملك إخناتون، واللي بالمناسبة اسمه الحقيقي أمنحتب الرابع وغير اسمه إخناتون. عمل إيه الراجل ده؟ قرر إنه يغير الدين كله، وقال من اليوم مفيش آلهة كتير هتتعبد تاني، لكن في إله واحد بس هو آتون، اللي هو قرص الشمس أو ما يرمز إليه قرص الشمس. مرحلة كانت غريبة جدا في تاريخ مصر، وبنى عاصمة جديدة اسمها أخيتاتون اللي هو تل العمارنة، والمنطقة دي موجودة قرب المنيا حاليا جنوب مصر. ومنع عبادة الإله آمون وآلهة تانية كتير، وغير الفن كمان، بقت الرسومات على الأحجار شكلها طبيعية وإنسانية أكتر. لكن الناس وخاصة كهنة آمون ما كانوش راضيين بالكلام ده، وبعد موته الدنيا رجعت زي ما كانت، لكن جه ملك بعديه من صلبه كان ليه كلام تاني خالص. مين هو؟ الملك الطفل توت عنخ آمون ابن إخناتون. جه للحكم وهو عنده حوالي 9 سنين، حكم لفترة قصيرة لكنه رجع عبادة الإله آمون من تاني. أهمية الملك توت عنخ آمون جت بعد اكتشاف مقبرته سليمة بالكامل سنة 1922، وكنوزه أبهرت العالم وبقت رمز لحضارة مصر الفرعونية. ودلوقتي وصلنا لنهاية الأسرة ال18، الملك القائد حور محب. كان قائد جيش قوي وما كانش من دم ملكي، لكنه مسك الحكم، نظم الدولة تاني وبدأ عصر جديد بالأسرة ال19، عصر رمسيس العظيم. والمقصود برمسيس العظيم هنا مش هو رمسيس الأول، ولكن المقصود بيه هو رمسيس الثاني، وهنعرف ليه دلوقتي. الأسرة دي عبارة عن شوية الحكام اللي جايين دول بالترتيب: رمسيس الأول، سيتي الأول، رمسيس الثاني اللي هو رمسيس العظيم أو الأكبر، ومرنبتاح وآمن مس وسيتي الثاني وسبتاح، واخرهم كانت واحده ست اسمها توسر. نبدا برمسيس الاول، وده حكم مصر لمده سنتين تقريبا، وهو يعتبر مؤسس الاسره اللي بنتكلم عليها دي، الاسره ال19. ورغم قصر فتره حكمه الا انه ساب وراه سلاله قويه من الابناء اللي كل واحد فيهم يستحق لقب قائد عن جداره. يروح رمسيس ويجي يمسك حكم مصر بعديه اخوه سيتي الاول، اللي مدة حكمه تقريبا حسب المصادر بتتراوح بين 11 إلى 15 سنة تقريبا، لكنه كان ملك قوي وقاد الجيش لاستعادة نفوذ مصر في الشام، وبنى معابد في أبيدوس والأقصر. يروح سيتي الأول ويجي بعديه عجوز الملوك كلهم، رمسيس الثاني، رمسيس الأكبر. أشهر ملوك مصر على الإطلاق اللي حكم مصر حوالي 66 سنة. الراجل ده الحقيقة عمل إنجازات كتير، من أهمها إنه بنى معبد أبو سمبل في النوبة، ونحت تماثيل في الجبل، وعمل معبد الرمسيوم، وعمل تعمير ضخم في كل مكان. خاض معركة قادش ضد الحيثيين، ودي واحدة من أول المعارك اللي توثقت بالتفصيل في تاريخ مصر، وعمل معاهدة سلام معاهم، ودي كانت أول معاهدة سلام في التاريخ. وبرغم قوته وحكمته إلا إنه للأسف أولاده الحكام الخمسة اللي مسكوا حكم مصر بعديه ما كانوش على نفس قوته، وهم مرنبتاح وابنه. وبداية النهاية حكم مصر حوالي 10 سنوات تقريبا. خلال ال10 سنوات دول بدأت الأسرة تضعف وظهرت مشاكل داخلية، خصوصا مع شعوب البحر اللي كانوا بيمثلوا تهديد ضخم للدولة وقتها. بعديه يجي الملك آمن مسس اللي حكم لمدة من 3 ل 4 سنين تقريبا، والحقيقة ما لقيتلهوش أي إنجاز في التاريخ يذكر، غير إن فترة حكمه كلها كانت عبارة عن اضطراب سياسي في البلاد. بعديه يجي سيتي الثاني، وده حكم مصر لمدة 6 سنين تقريبا، وده برضه لغاية دلوقتي ما لقيتلوش أي إنجاز يذكر في عهده، غير إنه أضاف بعض المنشآت المهمة إلى معبد الكرنك، زي المقصورة اللي خصصها بالثالوث الطيبي آمون وآموت وخنسو، وإنه بنى لنفسه مقبرة في وادي الملوك. يروح سيتي الثاني ويجي بعده الملك سبتاح اللي حكم مصر لمدة حوالي 6 سنين، والشيء الوحيد المادي اللي موجود له حتى الآن هو مقبرته اللي في وادي الملوك. بعديه يمسك حكم مصر آخر ملوك الأسرة ال19 دي، الملكة توسرت. الملكة دي حكمت مصر لمدة 2 سنين تقريبا، ودي تبقى الزوجة الأولى للملك سيتي الثاني، وكانت الوصية على الملك سبتاح ابن جوزها بعد وفاة أمه. والست دي بعد وفاة الملك سبتاح حكمت مصر بحكم إنها كانت الوصية عليه،
ويبدو إن كان ده العرف في شروط حكم مصر وقتها. وبكده تنتهي حكم الأسرة 19 ويبتدي حكم الأسرة 20 بآخر ملوك مصر العظام رمسيس الثالث. والملك ده إنجازاته المؤكدة في التاريخ لغاية دلوقتي إنه قدر يتصدى لهجوم بما يسمى في التاريخ بشعوب البحر اللي كانت بتهاجم مصر من ناحية البحر المتوسط شمال مصر. الملك رمسيس الثالث استطاع إنه يعمل تحصينات تساعد في التصدي لهجوم الغزاة على مصر من ناحية الشمال، وقدر كمان إنه ينظم الجيش أكتر وبنى معبد مدينة هابو الرائع، والمدينة دي بتقع حاليا في مدينة الأقصر جنوب مصر، وانصحكم بزيارته لأنه تقريبا ده المعبد الوحيد في مصر اللي لسه محتفظ بألوانه الجذابة لغاية دلوقتي. ومش عارف سر احتفاظه بالألوان دي لغاية دلوقتي، هل هو بسبب حداثته بالمقارنة بعمر المعابد التانية، ولا بسبب دقة إتقان البناة، ولا بسبب موقعه الجغرافي لأنه بيقع في منطقة اسمها البعيرات في منتصف مدينة الأقصر. طب مات ازاي الملك تحتمس الثالث ده؟ الملك تحتمس اتعرض لمحاولة اغتيال تسمى مؤامرة الحريم. طب ليه سموها مؤامرة الحريم؟ الحقيقة إن أغلب ملوك الفراعنة كانوا بيتجوزوا أكتر من زوجة لأسباب سياسية، منها لتوطيد التحالفات ولضمان إنجاب عدد كبير من الذكور عشان يؤمنوا استمرارية السيطرة على العرش. ومؤامرة الاغتيال دي اكتشفوا إن اللي دبر ليها هي زوجته الثانية الملكة تيبي، محاولة منها إنها تحط ابنها الأمير بنتاور على كرسي عرش مصر بدلا من الوريث الشرعي للملك وقتها اللي هو تحتمس الثالث، وهو ابنه رمسيس الرابع اللي بالفعل تمكن بعدين من تولي عرش مصر. وتم تسجيل وقائع محاكمة المتآمرين في بردية معروفة باسم بردية تورين القضائية. وفي النهاية الدولة بدأت تنهار تاني بسبب الفساد والضغط الاقتصادي وبسبب استنزاف موارد الدولة خلال صده لشعوب البحر اللي كانت بتأتي من الشمال. وابتدت بعديها نهاية الدولة الحديثة. بعد نهاية حكم رمسيس الثالث الملوك اللي جم بعده كانوا ضعاف زي ابنه الملك رمسيس الرابع خلال فترة حكمه اللي ما بين 6 إلى 7 سنوات، واللي توفى في سن صغير، والكهنة كمان كبروا في النفوذ. الدولة انقسمت تاني وبدأ عصر جديد من الانهيار بيسموه المؤرخين عصر الانتقال الثاني. في الفيديو الجاي هحكي لكم عن الضعف والانقسامات اللي حصلت فيما يسمى بعصر الانتقال الثاني وسيطرة الكهنة وبداية الغزو الخارجي من الليبيين لحد الفرس. تحياتي للجميع وشكرا لحسن استماعكم. من فضلك لو عجبك المحتوى ادعمه بالشكل المناسب لك. إلى اللقاء.